السلام عليكم، ازيكم يا دكاترة؟ ان شاء الله النهاردة هنشرح حاجة بسيطة جدا، هي ال estimated gestational age، اللي هو جزء مهم جدا جدا من ال obstetric history. ال estimated gestational age معناها it is the way by which انا كدكتور هحسب تاريخ الحمل ده in weeks. ما ينفعش انا لما اجي احسب ال estimated gestational age قدام الدكتور واقول له العيانة في الشهر الثالث او في الشهر الرابع. هنسمع كومنتات احنا في غنى عنها، فنتعلمه من اول السنة عشان نعرف نطبق عليه على طول ان شاء الله. ايه المعلومات اللي انا محتاجها علشان اعرف احسب ال estimated gestational age؟ اول معلومة هي ال first day of the last menstrual period، دي اول معلومة. تاني معلومة تاريخ النهاردة كام. تالت معلومة شوية حاجات في الحساب كده احنا كدكاترة يا ربنا يستر. اول حاجة ان الشهر الواحد بيبقى فيه 4 اسابيع ويومين. تاني معلومة ان التلات اشهر بتساوي على طول 13 اسبوع، وبناء عليه الست اشهر بتساوي 26 اسبوع. هنحسب بطريقة سهلة جدا عشان ما نلخبطش فيها وعلشان نفهمها بسهولة، وناخد مثلا الأمثلة هي اللي هتبين لنا. لو خدنا مثال 20/10/2012 هو ده الديت اللي البيشنت قالتهولي، هنزل تحت وهكتب تاريخ النهاردة اللي هو مثلا 24/1/2013، وابدأ انط 3 شهور او شهر او 6 اشهر لو في سبيس او لو في فرق ما بين التو ديتس. بمعنى انا هل دلوقتي اقدر انط بالديت ده 3 شهور؟ بمعنى هيبقى 20/1/2013 يساوي ان انا سويت 3 شهور، مش هنشيل ال3 شهور ونكتب plus 13 weeks، و20/4 يبقى ناقص 4 أيام. يبقى ال estimated gestational age of this patient is 13 weeks and 4 days. المثال ده سهل، ناخد مثال تاني أصعب شوية. نرجع ورا شوية بالتواريخ. 20/6/2012 برضو نفس الطريقة، هكتب التاريخ بتاع النهاردة تحت خالص 24/1/2013. هقدر انط هنا كل 3 شهور او حتى even 6 شهور على طول، يعني ب26 اسبوع على طول. ننط كده 6 شهور على طول، هيبقى 20/12/2012. انا نطيت 6 شهور، التلاتة ب13، يبقى ال6 شهور بكام؟ ب26 اسبوع. وبعدين من 20/12 عايز اخليها 24/1، نط كمان شهر هبقى 20/1/2013. الشهر الواحد بكام؟ ب4 اسابيع ويومين. ومن 20 الى يوم 24 يبقى فاضل لي 4 ايام كمان. نبدأ نجمع. خلي بالكو ان اي عدد ايام يكمل اسبوع يترحل للخانة دي، بس دول 2 و4 6 مش اسبوع، ما كملوش الاسبوع، فبناء عليه 26/4 يبقى 30 اسبوع، والايام دي ما كملتش اسبوع، يبقى انزلها زي ما هي 6 ايام، 30 اسبوع و6 ايام. ناخد مثال تاني ويا رب تحلوه معايا. هاتوا ورقة وقلم وجربوا حلوه معايا. ناخد مثلا في شهر مثلا 5.
15/5/2012. وتاريخ النهاردة زي ما احنا 24/1/2013. 6 و5 هبقى في شهر 11. طيب نعملها بطريقة تانية علشان نبقى عارفين كل الطرق. نط تلاتات، بمعنى 15 وشهر 5 زائد 3 يبقى شهر 8/2012 برضو، واكتب جنبها ال3 شهور بيساووا 13 أسبوع. نط كمان 3 شهور هيبقى 15/11/2012، واكتب جنبها هنا 13 أسبوع. بعدين هل هنا ممكن أنط 3 شهور؟ لا، 3 شهور هتخليني في شهر 2، 12/1/2. طب هعمل ايه؟ هزود شهر، بمعنى هيبقى 15/12/2012، واكتب جنبيه 4 أسابيع ويومين. ازود كمان شهر، هيبقى 15/1/2013، وازود كمان شهر اللي هو 4 أسابيع ويومين. ويتفضل لي الفرق ما بين ان ال15 تبقى 24 في خانة الايام. يتفضل كام؟ 9 ايام. 25 ناقص 15 9، يبقى هنا احط 9 ايام كمان، واحطهم في بوكس. الايام دايما احطهم في بوكس. ليه بنحطهم في بوكس لوحدهم؟ علشان اي عدد من الايام يجيب اسابيع هنطلعه في الخانة دي، وباقي الايام هننزله تحت زي ما هو. بمعنى انا عندي هنا يومين ويومين 4، وناخد 3 من ال9، يبقى كده كملنا اسبوع. يبقى انا عندي اسبوع. ويتفضل كام من ال9 بعد ما خدنا الاسبوع، بعد ما خدنا السبعة توتالي؟ يعني هنا 4 وخدنا 3 من ال9، يتفضل 6 ايام ما يكملوش اسبوع. يبقى هنا 6 ايام وفي اسبوع طلع فوق. نبدأ نجمع 13 و13، يبقى 26. 26 والاسبوع اللي فوق يبقى 27 اسبوع. 27 و4 يبقى كام؟ 31 اسبوع. 31 و4 يبقى 35 اسبوع بلس 6 ايام. اوكي، هسيب لكم مثال اخير انتوا تحلوه، بس في تركة بسيطة كده. لو خدنا المثال مثلا ان هو يوم 10، لا سوري، ما تخلوش 10، خلوه 30/11/2012، والنهاردة 24/1/2013. نيجي ننط شهر، هيبقى كام؟ 30/12/2012، واكتب جنبها 4 أسابيع ويومين. هل في إمكانية إن أنا أنط كمان شهر؟ لا، لو نطيت كمان شهر هيبقى يوم 30/1، بينما التاريخ بتاعي كام؟ 24/1. أتصرف إزاي في حالة زي دي؟ أنا دلوقتي في شهر 12، فاضل لي كام يوم عبال ما أدخل في شهر 1؟ هو يوم 1 بلس إيه؟ بلس الفرق ما بين يوم 1 ويوم 24، يعني 24 يوم. يعني أنا فاضل لي 24 يوم في شهر 1 الجديد من يوم 30. من بعد يوم 30 فاضل لي 24 يوم علشان أكون
24 واحد، بمعنى ان انا ازود هنا 24 days. فهمتوها؟ نشرحها تاني معلش. انا دلوقتي هنا نطيت شهر واحد، يعني هنا بقت بدل ما هي 30/11/2012 بقت 30/12/2012، وزودت قيمة الشهر عندي in weeks اللي هي 4 أسابيع ويومين. طيب هل ينفع أنا أزود شهر كمان؟ لأ، لو زودت شهر كمان هروح في إيه؟ هروح في يوم بعد التاريخ بتاع النهاردة، هيبقى 30/1/2013. لأ، أنا عايز 24/1/2013. بحسبها ازاي دي؟ بحسب انا فاضل لي كام يوم في الشهر اللي انا فيه، وكمان في الشهر الجديد هيفضل لي كام يوم لغاية ما اوصل لتاريخ النهاردة، واكتبها in days. وزي ما قلنا الايام قبل ما اجمعها مع بعض اروح حاططها في بوكس، واشوف البوكس ده يعمل لي كام 7، يعمل لي كام اسبوع، ارحلهم للخانة دي، واللي يتفضل انزله تحت زي ما هو ايام. طيب دي 24 والاتنين عبارة عن 26. 26 فيها كام اسبوع؟ 26 فيها 14 يبقى اسبوعين، يتفضل 12 يوم. 12 يوم عبارة عن اسبوع و5 ايام، يبقى دول اسبوعين واسبوع، يبقوا 3 اسابيع و5 ايام. يبقى ال5 ايام هي اللي هتنزل معايا هنا، وهجمع ال3 اسابيع على ال4 دول، هيبقى 7 weeks and 5 days. يا رب تكونوا فهمتوا الكلام بالطريقة اللي انا شرحتها.